هاي أنا سلمى، والكتكات تاني فيلم هنتكلم فيه مع بعض في رحلة استكشافي للسينما المصرية. اللي ما يعرفنيش، أنا مواليد الألفية التانية وعشت معظم حياتي برا مصر، فما عنديش أي نوع من الخلفية أو المعلومات الكافية عن السينما المصرية. وعشان أنا بحب السينما جدا جدا جدا، ولكن كل خبراتي في السينما الأجنبية بجميع أنواعها، الأوروبية، الكورية، الإيطالية، الأمريكية، الألمانية، كل حاجة هتلاقيني فاهمة فيها ما عدا السينما المصرية. فأنا قررت إن هخش مغامرة في السينما المصرية، وهتفرج على أهم الأفلام وهعرف أهم الفنانين المؤثرين على السينما المصرية. وفي رحلة استكشافي عن مين الفنانين ومين الممثلين والمخرجين اللي مؤثرين على السينما المصرية، كان دايما في بعض الأسامي بتتكرر: عادل إمام، أحمد زكي، محمود عبد العزيز. وأنا قررت إن أول 3 أفلام هتكلم عنهم هيبقى 1 لعادل إمام، 1 لمحمود عبد العزيز، و1 لأحمد زكي. فيلمنا النهاردة هو فيلم كيت-كات. فيلم كيت-كات اتعمل سنة 1991. أنا اتولدت سنة 2000، فهو اتعمل حوالي 9 سنين قبل ما أنا اتولد. وهو مأخوذ عن رواية اسمها الملك الحزين، اتعملت 10 سنين قبله، اللي هو 1981. أنا أعجبت بفيلم الكيت-كات فوق ما تتخيلوا. فيلم الكيت-كات بجد فيلم مميز جدا جدا جدا، وعندي حاجات كتيرة قوي عايزة اتكلم معاكم فيها. اول حاجة لفتت نظري في فيلم كيت-كات هو عدسة داوود عبد السيد. بجد عدسة مميزة جدا. فهو بيحكي قصة ناس مهمشة، ولو انت شفت الحلقة الأولانية عن فيلم الحريف، فهو برضو فيلم بيتكلم عن الناس المهمشة، وبرضو متصور بعدسة واقعية جدا جدا جدا. الواحد ممكن يحلف ان الناس دي حقيقية. في فيلم كيت-كات المين كاركتر في الفيلم كله هو المكان، ومش بس المكان، الإحساس بالمكان، الفايب بتاع المكان، الأتموسفير بتاع المكان. لأن حي كيت-كات في الفيلم هو رمز للمكان اللي انت مش هتعرف تهرب منه، رمز للجذور بتاعتك، للروتس بتاعتك اللي كل جيل بيتعامل معاها بطريقة مختلفة. فزي فيلم الحريف، في كادرات كتيرة جدا جدا كانت متصورة على أرض الواقع، في حي الكيت-كات، في شارع مراد، على كورنيش النيل. وده ساعد على الإحساس بالمكان، ساعد على الإحساس إن الفيلم يبقى واقعي. شخصية الشيخ حسني شخصية في منتهى التعقيد، لأن هو راجل مر بترومس كتيرة جدا، ومر بصعوبات كتيرة جدا. منهم آخر حاجة كانت موت والده، قبليها موت مراته، قبليها عماه، وحاليا هو في معمعة اللي بيحصل مع ابنه، معمعة بيع البيت بتاعه، وان هو هياكل منين، وان الفلوس بقتش مكفياه. وعلى الرغم من الصفات دي ممكن تخلي ان الكاركتر في منتهى الكآبة والحزن، لان شخصية الشيخ حسني شخصية طايرة. بجد كان كاركتر معتمد اعتماد كلي على النكت والهلس والضحك والحس الفكاهي. ولكن هنا خلينا نقف هنا ثانية، نروح ننط حتة ونرجع لها تاني بعد شوية. في الفيلم هنا في سؤال وجودي، وهو مين فعلا اللي أعمى في الفيلم؟ لأن احنا عندنا 3 أنواع من العمى. عندنا العمى الجسدي، وهو اللي كان موجود في السايد كاركتر بتاع الشيخ. ده شخص فعلا أعمى، بمعنى ان هو جسديا أعمى، وبني آدم كمان أعمى في أفكاره، في سقف لأفكاره، في حتة هو ما بيفكرش فيها. الشيخ حسني اللي هو أعمى، ولكنه ليس أعمى روحيا، هو فاهم قوي، فاهم الناس اللي حواليه، فاهم الظلام اللي هم عايشين فيه، فاهم الكيت-كات بتعمل ايه فيهم، والمكان اللي هم فيه، والطريقة اللي هم بيتعاملوا فيها مع بعض. فاهم ان هو بيعمل حاجات كتيرة غلط، فاهم ان هو ما كانش احسن اب، مش احسن بني ادم، ان هو خطاء، ان هو افلاد كاركتر. وعندنا شخصيات تانية اللي هم عمي، بس عمي بطريقة رمزية. وهنا ممكن نقول ان معظم الكاركترز اللي باقيين عمي. عندنا مثلا سليمان اللي هو كان الجواهرجي صاحب المحل اللي تحتيهم، اللي هو متجوز روايح بتخونه من فترة. ولكن هو مش بس ما يعرفش، هي لما هربت وسابت البيت هو حتى ما خطرش في باله ان هي ممكن تكون هربت مع حد تاني. عشان هو أعمى، هو بيختار ما يشوفش الحاجات الوحشة اللي في حياته، بيختار ما يشوفش الساينز، بيختار ما يشوفش العلامات اللي حواليه اللي بتقوله ان حياته فاشلة، ان هو ممكن يكون اختار الشخص الغلط، او ان هو الشخص اللي معاه ده ما بقاش بيحبه. عندنا جدة شريف منير، فهي تعتبر برضو شخصية عامية رمزيا، ولان هي منغمسة في الكيت-كات ومنغمسة في الماضي، وهي مش عايزة تسيب الاجيال القادمة ان هم يستكشفوا العالم. فبالنسبة لها شريف منير ولا ابنها ان هم يكونوا بيحبوا الموسيقى او بيغنوا، او واحد منهم عايز يسافر بره يشوف حياته، دي بالنسبة لها افكار هي مش حطاها في الحسبان. هي بتختار
انها تبص لهم كانهم شخصيات فاشله، وعمرها ما شكت في نفسها، عمرها ما شكت ان ممكن اكون انا اللي رجعيه، ممكن انا حياتي وجيلي وتفكيري مش شبه الاجيال دي، ممكن تبقى الموسيقى فعلا حاجه جميله. هي ما ادتش لنفسها الفرصه دي. عندنا شخصيه عايده رياض، شخصيه في منتهى الجمال، وكل اللاينز بتاعها وكل الكونفرزيشنز مع شريف منير في الفيلم كانت بجد مكتوبه بذكاء شديد. شخصيه عايده رياض ان هي متجوزه وجوزها سافر بره، وكان بيبعت لها جوابات ولكن بطل يبعت لها جوابات، وهي ست بتدور على الاحتواء، بتدور على اللي يسمعها، بتدور على اللي يقرب منها، بتدور على اللي يفهمها، وما عندهاش حدود. هي هتدور على الحاجات دي مهما تخلت عن اخلاقها بقى، مبادئها بقى، اي حاجه. ولما اتقابلت مع شخصيه شريف منير، هما كانوا شخصيتين مختلفين جدا عن بعض. عايده رياض منغمسة تماما في حي كتكات في ماضيها، وشايفة ان هي ما تقدرش تتجرأ انها تفكر انها تسيبه، بل بالعكس هي كمان مش عايزة تسيبه. هي كانت بتقوله ان انا عاملة زي السمكة، لو طلعوني من الكتكات هموت. ولكن العكس تماما مع شخصية شريف منير، فهو كبر بيكره الحي اللي هو فيه، بيكره ماضيه، بيكره القيود اللي المكان ده بتقدمها له، وشايف ان السفر بره والعيشة مع الاجانب هي دي الحاجة اللي هتخليه منفتح، هتخليه يعيش. طبعا التفكيرين دول غلط واكستريم، وفي حتة في النص الواحد ممكن يلاقي نفسه فيها، بس الاتنين دول على الرغم من هم مختلفين تماما، ولكن هم لقوا نقطة تقابل ما بينهم في الفيلم. ولو انتوا ركزتوا في الكونفرزيشنز ما بين التو كاركترز دول، هتلاقوا ان كأن كل واحد منهم بيكلم نفسه وما بيسمعش رد التاني. هو كأن هو بيشوف التاني وعاء فارغ او مراية يقدر يتكلم بيها مع نفسه، ومش لازم يرد على التاني بيقوله. وهم مش منتظرين حاجة من بعض، هم عارفين ان هم العلاقة دي مش هتكمل، وعارفين ان هم مختلفين عن بعض، ولكن في اللحظة دي هم بيقدموا لبعض الونس، بيقدموا لبعض ان اتليست في حد بتكلم معاه. احنا كده خلصنا النقطة اللي احنا عملناها، وتعالوا نرجع بسرعة كده للحتة اللي احنا كنا نتكلم فيها، وهي تيمة العمى. الفيلم بيقدم سؤال مجازي جدا، بيقولك مين هو اللي أعمى في الفيلم، وبتقعد طول الفيلم بتسأل نفسك مين اللي أعمى وتعمى ليه. ودي حاجة في منتهى السخرية، لأن في أول الفيلم أول مشهد ومن أجمل المشاهد اللي موجودة في الفيلم، مشهد ده هو بيقول كل حاجة، بيقول عن الثيم بتاع الفيلم، بيلخص شخصية الشيخ وبيلخص شخصية الناس اللي حواليه. فهو اتسأل سؤال دايركت جدا، انت اتعميت ازاي؟ اجابته بقى هي اي حاجة غير انها دايركت. فهو قاعد يلف ويدور يلف ويدور، فبيحكي قصة خيالية زي الفيري تيل كده. انت عميد ازاي؟ لقيت قدامي احلى منظر شفته في حياتي كلها. شفت انسية بنت بتنزل البحر، قلبي اتخطف، بحلقت. كانت غلطتي اني بحلقت. 10 ايام راح النور. عميد؟ راح النور يا حمار، مش عميت. خلي عند اهلك نظر. وقعد بقى ساعة يوصف هي ازاي جميلة وايه اللي حصل له وايه اللي هو حس بيه لما شافها. فلما بيقول انا لما بحلقت لها وبصيت لها، فتسأل سؤال تاني، ايوه يعني اتعميت؟ فبيرد على الراجل بيقوله راح النور يا حمار. وهنا الجمال في السيناريو، لان شخصية الشيخ حسني شخصية خطاءة، شخصية مش جراوندد على ارض الواقع. وجزء من هو بيتعامل مع الصعوبات بتاعته والترومز اللي موجودة عنده هو انه هو بيهرج او بيستخدم دايما مبالغات كبيرة قوي وهو بيحكي القصص. فطول الفيلم هو بيرفض ان هو يقول عن نفسه اعمى، دايما بيقول انا بشوف في الضلمة او ان انا راح مني النور. ايه الفرق بين الاعمى واللي راح منه النور؟ الاعمى هو شخص مش بيشوف لا جسديا ولا روحيا ولا عقليا، هو في حواجز لكل حاجة من الحاجات دي. اللي راح منه النور هو النور اللي بيخلينا نشوف، لكن ما راحش منه البصيرة، ما راحش منه الرؤية بتاعته، رؤية ما وراء الأحداث والشخصيات. والناس اللي حواليه في القعدة سألوا السؤال مرتين كأنهم مش عايزين يفهموا القصة. فهو كان بيحكي إن هو مر بتجربة آدم وحواء، إن هو بالفوربيدن فروت، ان هو لقى ست جميلة جدا المفروض ما يبصلهاش، ولكن بصلها كتير قوي لدرجة ان راح منه النور، اتعاقب زي التفاحة اللي لما اتاكل منها اتعاقبنا.
فهو كان بيحكي قصته بطريقة كده روائية، بطريقة سينمائية، ولكن الناس اللي حواليه مش مديه لنفسها فرصة انها تفهم هو بيقول ايه. هم ببساطة جدا ايوه يعني اتعميت امتى وازاي واخلص يعني. وطبعا لان ده اول مشهد فهو بيفورشادو حاجات كتيرة جدا وبترمز لتطوير شخصية الشيخ حسني، وهو شخصيته مكتوبة بطريقة متناقضة قوي. فهو في بعض الاحيان بتحسه حر قوي، ما عندوش قيود في طريقة تفكيره. فهو بالنسبة له مفيش حاجة اسمها عيب، وما عندوش حدود قوي، وتحس ان هو بني ادم عايش كده ايه اليوم بيومه. وفي بعض الاوقات التانية بتحس ان هو بني ادم من كتر القيود والصراعات اللي موجودة فيه نفسيا وعقليا فهو مشدود لتحت، مشدود بكمية الحاجات اللي هو ما قعدش مع نفسه وحلها. شخصية عم مجاهد اللي هو بيقابلها في الفيلم مرتين، اول مرة قابل فيها عم مجاهد فهو كان في مرحلة الدينايل، او ان هو بينكر ان هو عمل اي حاجة من الحاجات اللي هو عملها. فانا ما بعتش البيت يعني، ولو انا بعته يعني فانا الدنيا صعبة. فهو اول حاجة راح لعم مجاهد اللي هو احنا ما كناش لسه فاهمين هو زعلان ليه، ولكن راح بيسأله اسئلة واضح ان هو بيستعبط. انت زعلان ليه؟ انت ما بتكلمنيش ليه؟ انا قعدت مع نفسي وما فهمتش انت ايه اللي مضايقك. ولكن لما عم مجاهد وصوت الصمت في السين ده بيعلى ويعلى ويعلى، هو بيبدأ ان هو يجاوب على الاسئلة اللي عم مجاهد ما سألهاش. فلما عم مجاهد واجهه قال له انت بعت البيت اللي انا وابوك بنيناه مع بعض حتة بحتة، الشيخ حسني اتخض وحس ان هو مش ده الوقت اللي هو عايز يتكلم فيه في الموضوع ده او يواجه عم مجاهد بالحقيقة دي، لان كان واضح جدا في السين ده ان هو حقيقة ان هو يبيع البيت هو حتى لسه ما قعدش مع نفسه وفهم هو ليه عملها ولا عملها ليه وكده. ولما عرفنا ان هو باعها عشان يقعد يحشش، وان هو الهرم كان بيقسط له البيت بتاعه على حشيش، فهمنا هو ليه ما قعدش يتكلم مع نفسه في الموضوع ده، لان هو مكسوف. هو مكسوف يواجه ابنه اللي هو معيشه حلم ان احنا هنبيع البيت ونسفرك بره، مكسوف يواجه مامته اللي هي بالنسبه لها ده بيتها ومش عايزه تسيبه، مكسوف يواجه عم مجاهد اللي هو بنى البيت مع باباه وفي مكانة باباه عنده، مكسوف يقعد مع نفسه ويقول ان انا ضعيف وان انا عندي نقطة ضعف وهو الحاجات اللي انا بعمل بيها دماغ عشان اهرب من الواقع، وان في واحد قعد معايا وشاف ضعفي ده وخلاني اعمل قرار في منتهى الغباء ده. تاني مرة بيقابل فيها عم مجاهد بيبقى ارك الكاركتر خلصان، بيبقى خلاص وصل لمرحلة ان هو اتحبس، كل حاجة قفلت عليه، كل حاجة قفلت عليه، وهو خلاص اضطر يقعد مع نفسه او يقعد مع عم مجاهد بقى، لان هو عم مجاهد صمته ده بيخليك تحس انه بيكلم نفسه. ودي كانت اول مرة في الفيلم نشوف الشيخ حسني بيتكلم بجدية وما بيقولش نكت ولا بيهرج ولا بيهلس ولا بيكذب. فهو تحس ان هو خلاص الهروب اللي هو كان عمال يهربه من الواقع، واللي هو الهروب الجسدي ان هو بيقعد يهرب لما الناس تيجي تكلمه، ولا الهروب العقلي ان هو بيقعد يشرب حشيش، ولا الهروب بالضحك ان مهما حد كلمه بجدية هو بيعرف يهرب من الحديث. فهو هنا خلاص جميع الحيطان قفلت عليه وقعد اتكلم، قال ان هو شخصية خطاءة وان هو شخصية عمل حاجات كتيرة غلط، وان هو يعتبر مش اب كويس ولا ابن كويس ولا شخصية كويسة، وان هو باع بيت ابوه. وزي اي انسان بيبدأ ان هو يلاقي بعض الحاجات اللي هو يقدر يحط عليها شماعة، فبيقول ان هو الدنيا بقت صعبة والفلوس بقت صعبة وهو كان محتاج الفلوس دي، ولكن احنا عرفنا ان الفلوس دي هو خدها ما ساعدش بيها ابنه ولا خد بيها بيت تاني ولا عمل بيها اي حاجة. وهنا بننتقل هو ايه هو رمز البيت في الفيلم، لان البيت من اهم الحاجات اللي فيه كذا كاركتر بالنسبة له الموضوع حياة او موت. فالبيت ده مأثر على ابنه، مامته، عم مجاهد، وبعض الناس اللي كانت برضو جزء من البيت، زي الراجل اللي كان مأجر القهوة او الدكانة، اللي هي الدكانة ده هو السيف زون او الكومفورت بليس اللي الشيخ بيروح فيها يهرب من الواقع. البيت في فيلم الكتكات هو بيرمز للجذور، للروتس بتاعتك. عندنا الجيل الاولاني اللي هو عم مجاهد ومامة الشيخ، دول ناس كانوا معاصرين الزمن اللي البيت اتعمل فيه، فهم عندهم ولاء للمكان وولاء للبيت وولاء للذكريات، والبيت بيمثل لهم هم تمسكهم بشخصيتهم، تمسكهم بالماضي بتاعهم، تمسكهم بالذكريات بتاعتهم، وتمسكهم ان احنا معانا حاجة تجيب لنا فلوس ممكن نأجرها ممكن نبيعها، معانا طمأنينة لجيلنا والجيل اللي بعدنا. عندنا الجيل اللي في النص بالنسبة له البيت ده هو اللي اتربى فيه، ولكن البيت ده هو الورث
اللي هو ممكن يتصرف فيه. واضح جدا ان المكان اللي هو فيه الكتكات والبيت اذوه جامد قوي، اذوه بالذكريات الأليمة او اذوه ان هو مر بصعوبات فيها، ولكن بالرغم من ان هو عنده المشاعر السلبية اللي هو ما اتكلمش مع نفسه فيها عن تجاه البيت، فهو برضو عنده مشاعر ايجابية جدا تجاه البيت، فيها طفولته، ذكرياته مع باباه، ذكرياته مع عم مجاهد، ذكرياته مع كل الناس اللي حواليه في المنطقة. ولان هو بني ادم مش ناجح قوي، فالبيت بالنسبة له هو حياة او موت فعلا. انا لو بعت البيت ده وتصرفت في الفلوس انا خلاص ما عنديش اي حاجة تسند عليها. وده الشخص الريسبونسبل اللي عنده مسؤولية ممكن يفكر بالطريقة دي. ولكن الشيخ حسني واضح انه ما عندوش مسؤولية تجاه اي حاجة غير كيفه، فهو بدأ يبيع البيت مجازيا من زمان جدا، بان هو أجر القهوة، بان هو أجر البيت، بان هو بدأ يبيع البيت، بان هو باع البيت فعليا. والدكانة اللي هو يعني مدي لنفسه بوينتس يعني ان هو ما تصرفش فيها، فهو واخدها كده زي ايه، لو يدراع، عشان لما يقول انا عايز فلوس الدكانة دي تجيب له فلوس. وعندنا الجيل الاخير والثالث اللي هو شريف منير، بالنسبة له هو ما عندوش اي ارتباط ايجابي بالمكان او بالبيت، فهو بالنسبه له دي الجنازير اللي ماسكاه لتحت، دي الجنازير اللي منعاه من هو يتقدم، من هو يشوف بقى حياته بقى ويعمل الحاجات اللي هو عايزها. فحي الكتكات والبيت بتاعه بيفكروا بكل الحاجات اللي هو مش عارف يهرب منها، الفقر وعدم النظافه والفضايح والناس اللي ما عندهاش حدود. ولكن برضه هو شخص مش مسؤول، لان هو بدل ما هو يروح يساعد نفسه بنفسه ويشوف بقى طريقة يسافر بيها، فهو بيتكئ على الحاجة اللي محسساه بالطمأنينة، اللي حسست الجيل اللي قبله واللي قبله بالطمأنينة، البيت. احنا كده كده معانا فلوس، احنا كده كده ممكن نتصرف. وهنا بنشوف ان رمز البيت مكتوب بمنتهى الذكاء، وده باين في السيناريو، باين في التطورات القصة. حي الكتكات اللي هما كانوا عايشين فيه كان بيحسسك ان دول ناس الزمن وقف عندهم، مفيش تقدم، مفيش حاجة بتدخل الحي ده او حاجة بتخرج منه، كأن ده هو نقطة ضعف في كل بني ادم موجود فيها. وبالرغم من الحي ده بياكلوا المرض والفقر والناس اللي عمالة تاكل في بعض، ولكنه مازال قائم ومازال عايش ومازال قوي وبيمسك كل الناس وبيلوي دراعهم. وتحس كده ان الناس المهمشين اللي عايشين فيه كلها معشقة في بعض، كلها مش عارفة تبعد عن بعض، وكأن مكتوب لهم المكان ده، مكتوب لهم يموتوا ويعيشوا فيه. فالناس دي كلها وكل المين والسايد كاركترز اللي موجودة في الفيلم عندهم مشكلة مصارحة، ما قعدوش مع بعض ولا قعدوا مع نفسهم يتكلموا على مشاكلهم ولا صراعاتهم ولا يفهموا هو ايه اللي خلاهم الطريقة اللي هم عليها. فالناس دي حتى مش بتحاسب نفسها، فعادي ان الواحدة تخون جوزها، ولا ان الواحد يكذب على امه، ولا على ان الواحد يختار يحشش على ان هو يعلم ابنه. الناس دي ما عندهاش حدود، هي بتعمل على اي حاجة بتديها المومنتاري بليس، بتديها الاستمتاع اللحظي. ولما عرفت ان كتاب الملك الحزين كان بيحكي القصة من وجهة نظر الكاركتر بتاع شريف منير، وان داوود عبد السيد اختار وعاء مختلف واختار قصة مختلفة، ده خلاني انتقل لفكرة رؤية المخرج، وان دي حاجة في منتهى الأهمية. انا قريت كتب كتيرة جدا مقتبس عنها افلام كتيرة جدا، واكتر كتب او افلام ما بحبهاش هو المخرج اللي بيبقى عنده ولاء اعمى للقصة الاساسية. انا عارفة ان في مقولة كده بتقول ان مفيش اي قصة اوريجينال، وان كل القصص متاخدة من بعض، وان هو في عدد معين من القصص وهي دي اللي موجودة، هي دي اللي بتتحكي، وده حاجة جميلة مفيش مشكلة. بس في دايما انجلات مختلفة، ودايما في قصص ممكن تتحكي بطريقة مختلفة. ومش معنى ان انا لقيت كتاب حلو فحبيت اعمله فيلم ان انا ده السكريبت بتاع الفيلم بتاعي، لا خالص. في كتاب ذا شاينينج بتاع ستيفن كينج، هو موجود ورا كده في مكان ما. كتاب ذا شاينينج بتاع ستيفن كينج الكتاب مختلف تماما عن رؤية ستانلي كوبريك في فيلم ذا شاينينج، مع ان ستيفن كينج وستانلي كوبريك ما كانوش على وفاق، وستيفن كينج دايما بيقول ان هو ما بيحبش الفيلم ده، وان هي مش قصته، مالهاش علاقة بقصته. وهي دي الفكرة، المفروض ان لما مخرج ياخد قصة مقتبسة عن كتاب او عن اي حاجة، يعني دي بتبقى مجرد انسبيريشن للحاجة اللي هو بيعملها، لان العمل الفني جزء كبير جدا منه هو شخصية اللي بيعمله، شخصية المخرج، شخصية الكاتب، شخصية اللي بيحكي القصة. لان كل واحد منا عشان يعمل عمل فني حلو لازم يحبه قوي، لازم يحط جزء منه فيها، يحط آراءه، يحط جزء من شخصيته، يحط الحاجات اللي هو بيبيليف فيها. لازم اشوف
المخرج والكاتب والناس اللي شغاله في الفيلم في نسيج الفيلم نفسه. فازاي هتحطولي في نسيج قصه حد تاني؟ هو حط التاني بقى، هو اللي حط مشاعره وافكاره واحاسيسه في القصه. في قصه قصيره لكاتبي المفضل هاروكي موراكامي اسمها بورن بيرنينج، واتعمل عنها فيلم اسمه بيرنينج. القصه 13 صفحه، الفيلم يعتبر 3 ساعات. ايه اللي مكتوب في 13 صفحة هيتعمل في 3 ساعات؟ لو انا مخرج هاخد القصة دي واعملها، انا هعمل فيلم قصير 1/3 ساعة وجميل جدا، كل صفحة في الكتاب تعادل دقيقة في الفيلم. لكن لا، المخرج خد القصة، شربها، بلعها، هضمها، غيرت منه، فهمها بطريقته، حط بصمته فيها، طبخها كده وعملها تاني بقى، عجنها تاني، عمل لنا حاجة باسمه، بشخصيته، بمنظوره، برؤيته. وهو ده الجمال في الفن، ان كل واحد منا، كل فنان لما بيجي يهضم قصة بيطلعها حاجة تانية خالص. وده اللي انا حسيته في الكتكات، ان انا فهمت المخرج والكاتب بتاع الفيلم، فهمت هو مين، آراءه ايه، احاسيسه ايه، مشاعره ايه تجاه القصة دي. ده انا حتى فهمت واتأثر بايه لما قرأ الكتاب. موسيقى راجح داوود في الفيلم كانت عبقرية. فهي موسيقى دينية حزينة مرهقة للمشاعر، وكأنك بتبص كده في حتة صغيرة بتشوف فيها حياة الناس اللي انت المفروض ما تشوفهاش، كأنك كده بتسنيك أبيك، بتشوف الناس دي في أضعف حالاتهم، وهم بيخطئوا وهم ضعاف وهم بيعملوا حاجات هم مكسوفين منها. ومع الكادرات الأتموسفيريك المظلمة، الموسيقى كانت بتندمج وتعمل كده لوحة فنية عظيمة. شخصية الهرم، انا دي تاني مرة اشوف الموجي، صدفة غريبة جدا ان اول فيلمين اتفرج عليهم فيهم نجاح الموجي، ولكن المرة دي شخصية مختلفة تماما عن اللي كان موجود في الحريف. شخصية كده كاريزما كده، وعنده سنس فكاهي، وعنده واحدة من اجمد اللاينز اللي موجودة في الفيلم لما كان بيحكي القصة، بيقول ان هو اتسأل الكلام ده صح ولا هتنكر، قال صح بس هنكر. لاين مكتوب في منتهى الذكاء، وكان كمان الاداء بتاعه جميل جدا. شخصية الهرم هو التاجر ده ما عندوش اخلاق قوي، فبيدور على الناس اللي في نقطة ضعف والناس اللي محتاجة قوي ويلوي دراعهم، فيعرف ازاي ياخد الحاجات منهم. وبرضو الاغاني اللي كانت بتتغنى جوه الفيلم، الكلمات بتاعتها والالحان بتاعتها مؤثرة جدا على الكاركتر فين في النقطة دي. يعني المشهد اللي كان الشيخ حسني قاعد مع ابنه على النيل وعمالين يغنوا، كان بيقول يلا بينا تعالوا نسيب اليوم بحاله، يلا بينا تعالوا نسيب اليوم في حاله، وكل واحد مننا يركب حصان خياله. الموضوع فيه سخرية، لان الكاركترز دي واضح او انت تحس ان هم مش فاهمين هم حاسين بايه، هم في اي لحظة، ولكن الكاتب هنا بيغمز لك، بيقولك هم ممكن يكونوا بيغنوا، ممكن يكونوا مش بينسبوا الكلام اللي هم بيقولوه لنفسهم، ولكن الكلام ده انا وانت كمخرج ومشاهد، وممكن يبقى الممثل بس المخرج والمشاهد فاهمين ان الكلام ده متقالش بالصدفة. برضو تيمة من تيمات الفيلم هي الغرقان والغرق. الغرق الجسدي ان الواحد يروح يغرق في المية، والغرق المعنوي ان الواحد بيغرق في الهموم وفي المكان. فعندنا الشيخ حسني في حد غرقه فعليا عشان كان رافض يبيع الدكان، وعندنا عايدة رياض غرقانة في ماضيها وغرقانة في المكان اللي هي فيه، وعندنا شريف منير غرقان في حلم بالنسبة له هو ده اللي هيطلعه من كل حاجة، ولكن هو ما يعرفش ان السفر بره دي حاجة صعبة جدا، وان هو مش هيعيش الحياة اللي هو فاكرها يعني. فهو غرقان في لا شيء، فغرقان في عقله بيضحك عليه. وعندنا الشيخ حسني اللي هو غرقان في كل حاجة، غرقان في مشاكله، غرقان في صراعاته، غرقان في الدنايل والنكران اللي هو عايش فيه، غرقان في كمية الإحساس بالذنب اللي هو حاسسها تجاه كل قرار هو خده في حياته. ولكن الناس دي كلها بتستخدم السنس الفكاهي أو السنس اوف هيومر ككوبينج ميكانيزم، هو دي الحاجة اللي هم هيعرفوا يتعاملوا مع الحياة فيها، وكل واحد منهم بقى بيشوف طريقة يهرب منها. في بقى الناس اللي بتقعد تاخد حاجات تخلي عقلها مش واعي بكل حاجة كأنها بتهرب، في الناس اللي بتهرب فعليا مع راجل تاني مثلا. رمز تاني من الرموز المهمة في فيلم كتكات هو الموتوسيكل، لأن الموتوسيكل بالنسبة له هو الوقت اللي هو كان حاسس فيه بالحرية التامة. واضح جدا من شخصيته ان هو بني آدم بيحس بالثريل وبالأدرينالين لما بيعمل حاجات خطر، او لما بيعمل حاجات هو المفروض ما يعملهاش. مامته كانت بتحكي في الفيلم ان هو كان بيحب قوي الموتوسيكلات وهو صغير، وممكن هو ما تقالش ليه سبب عماه، وده طبعا عبقرية السيناريو وعبقرية القصة ان هي ما تقالش هو اتعمل ليه، لان مش دي القصة.
احنا مش بنحكي قصة واحد اعمى وايه اللي حصل له وهيتعالج من العمى ازاي يعني، لا احنا بنحكي قصة عمى غير مرئي. فلما كبر وشاف الموتوسيكل بتاع سليمان جاله كده احساس ان انا لو ما سقتش الموتوسيكل ده انا عمري ما هحس ان انا لان طبعا احنا ما شفناهوش وهو بيشوف، وما شفناهوش لما حصل له موضوع العمى، وما شفناهوش وهو بيديل بالتروما دي. فهو بالنسبه له لما شاف الموتوسيكل كان عايز يعمل اي حاجه عشان يسوقه، لان لحظه اللي هو ساق موتوسيكل طبعا لحظه جميله جدا في الفيلم. هو ساقه مرتين والمرتين احلى من بعض، بس المره الاولانيه لما ساق الموتوسيكل بتاع سليمان كانت لحظه حريه، كان لحظة هو بيتحرر من جميع القيود وجميع القيود الفكرية اللي هو كان عاملها مع نفسه. والأول مرة مش حاسب أي حاجة ولا عمال يشوف كل إنش هو بيمشي ده هيخبط في حاجة، لا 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 لا، هو ماشي. وطبعا ممكن حد يسأل هو ليه ما خبطش وليه ما إزاي فضل المدة دي كلها بيمشي على الموتوسيكل. دي جمال القصة دي، عشان ده مشهد سينمائي، مشهد روائي. تاني مرة ساق فيها الموتوسيكل كانت في لحظة تحرر أخرى، لأن هو لأول مرة قعد اتكلم مع ابنه بمنتهى الصراحة بطريقتهم، الطريقة اللي هم غنوا بيها والطريقة اللي هم قعدوا يتكلموا بيها مع بعض. لأول مرة قربوا من بعض، وشريف منير فهم ان بابا ده انسان، والانسان ده بيبقى خطاء، وان هو كمان بيمر بحاجات كتيرة جدا، حاجات هو مش عارف يدير بيها، وان هو كان المفروض يساعد ابنه، وان ابنه ده بني ادم برضو تايه ومش عارف يعمل ايه وبيحاول ان هو يسرفايف. مشهد الموتوسيكل هو ابنه ماسك وراه، الجيل الاولاني سايق وهو اعمى مفروض، وراه الجيل التاني شايف بس مش متحكم باي حاجة، هما ماشيين على طريق سريع في الضلمة. مشهد دي لوحة، مشهد دي لوحة سينمائية بتحكي الفيلم كله اصلا. ولما وقعوا في النيل وبيطلع بيقول له يا بابا انا مش عارف انت ليه مش مقتنع ان انت اعمى، فقال له ده انا اشوف احسن منك في النور وفي الضلمه. بجد انا اعجبت بفيلم الكيت-كات فوق ما تتصوروا. فيلم كل حاجة فيه معمولة بدقة ومعمولة ببراعة، من اول التمثيل، تمثيل محمود عبد العزيز يا جدعان انا مش مصدقه نفسي، انا بجد مش مصدقه نفسي. ده ميثود اكتنج، ده احنا وصلنا لمرحله دانيال دي لويس. انا مش مصدقه ان هو مش اعمى، ده كل تفصيلة صغيرة هو اهتم بيها. حاجة جميلة وحاجة ريفريشنج ان اشوف حد مصري بيحترم الفن بالطريقة دي. شخصية في منتهى التعقيد ومكتوبة بأكتر طريقة حقانية، المخرج والكاتب مديله حقه. الإخراج في الفيلم ده منتهى الجمال ومنتهى التايمليسنس، هيعيش طول الحياة. ده غير بقى زي ما انا قلت التمثيل، السايد كاركترز، الموسيقى العبقرية. فبجد فيلم الكيت-كات يستحق المشاهدة لو انتوا من الجيل بتاعي اللي مش عايز يدي السينما فرصة، او لو انتوا ما تجاتش الفرصة ان انتوا تتفرجوا عليها، او لو انتوا شفتوه من زمان ونسيتوه. بجد فيلم الكيت-كات يستحق كل دقيقة منه. فانا حاسة ان السينما الموجودة حاليا هي سينما بتحاول انها تواكب مع السينمات الاجنبية من حيث الحاجات الغلط، من حيث الفلوس والامكانيات وبيدخلوا صراع احنا كمصريين ممكن نخسر فيه، او غالبا هنخسر فيه، لان احنا مش بنلعب على نقاط قوتنا. ايه هي بقى نقاط قوتنا بقى؟ معلش يا سلمى، معلش نسألك يعني السؤال ده. حواديت شوارعنا، حوادتنا. كل شارع في مصر، كل حي في مصر عنده خواصه وعنده قصصه وعنده الشخصيات بتاعته. احنا ناس بنهتم قوي بالقصص، عندنا كلتشر، عندنا قصص كتيرة قوي ممكن تتحكي، عندنا حضارة في كل شارع في بلادنا. وانا عارفة ان الكلام ده ممكن يبقى كليشيه، وهو ده اكيد يعني الكلام انت لازم تقولي الكلام ده، بس هو فعلا دي نقاط قوتنا. ايه فيلم اجنبي يقدر يحكي قصة شبه قصة الكيت-كات؟ مفيش شارع في العالم، مفيش حي في العالم شبه الكيت-كات، لان دي حاجة متخصصة جدا. يعني ده الحي اللي جنب الكيت-كات مش شبه الكيت-كات. لما بقى نشوف الناس بتوع بره، فهي دي الصراع اللي احنا المفروض نخشه، هي ده السبق اللي احنا هنكسب فيه لو دخلناه. نهتم بالكتابة، نهتم بالسيناريو، نهتم بالقصص، نهتم بالتمثيل. هي دي اللي هتخلق فيلم 10/10 في السينما المصرية. وعشان كده انا عجبني الحريف، وعشان كده انا عجبني الكيت-كات، لان دي قصص بتلعب على نقاط القوة في السينما المصرية. القاهرة نفسها شخصية وبتتغير، والقاهرة دي عمالة تتغير وتتجدد كل كام سنة. القاهرة كأنها بتقلع جلدها وبتلبس جلد جديد، وده كان ثيم مهم جدا في كتاب مكتبة القاهرة بتاع طارق إمام، من أفضل الروايات ومن أفضل الكتاب المصرية. طارق إمام ده راجل عبقري، ومكتبة القاهرة ده كتاب عبقري.
وهو بيتكلم على فكرة مشابهة من اللي انا بقولها، ان القاهرة دي شخصية، القاهرة دي شخصية موجودة وبتتغير وبتتلون، والقهرويين بيتأثروا بتغييرها وهي بتتأثر بتغييرهم. فكل ما القهروية بيتغيروا في أفكارهم وعاداتهم وتقاليدهم بيغيروا القاهرة، والقاهرة لما بتتغير هي كمان بتغير عاداتهم. فاحنا عندنا قصص لا تعد ولا تحصى نقدر ان احنا نحكيها. محتاجين ناس تكتب قصص وسيناريو بالقوة دي. وطبعا انا مش عايزه اعمم، اكيد في افلام جميله دلوقتي واكيد في سيناريوهات جميله دلوقتي، بس انا بس بتكلم على ايه نقاط القوه اللي موجوده في السينما المصريه. لو عندكم اي فيلم عايزيني اشوفه وتحبوا ترشحوهولي اكتبولي في الكومنتس وانا هتفرج عليه وهحطه في الليست. انا اديتكم هنت الفيلم الجاي هيبقى بطوله مين، تفتكروا هختار انهي فيلم ومين البطل بتاعه؟